حسنيه عطيني لو 25 3 لو 25 3 شنو عندنا؟ Le règlement des frais de transport. لي ريغلومون ديال فري دو ترونسبور كملي ريغلومون داكور ديال فري دو ترونسبور شحال المونطون؟ 1500 واش تي تي سي ولا اور تاكس؟ اور تاكس وشنو عطاونا؟ شنو تيفيا؟ 14%. تيفيا 14%. اذا اشنو غنديرو حنا دابا؟ نحسبوا لو بنك بار بنك داكور دونك شنو غنديرو 14% نضربوها في 1500 يلا شحال حسبوا شحال غتعطينا وي عندنا دونك هنا لو ريغلومون دو فري دو ترونسبور 1500 درهم اور تاكس شحال 210 درهم غنديرو زائد شحال غتعطينا هنا 0 1 7 1 تي سي صحيح هذا سميتو هذا دابا الترونسبور واش حنا شريناه ولا بعناه شريناه علاش لان حنا اللي خلصنا يعني خلصنا مصاريف النقل ملي خلصنا مصاريف النقل عندنا حنا اشا ديال الترونسبور شحال عندنا اشا ديال الترونسبور غتلقاوها تما عندكم 6 شي حاجه المهم 61 عندنا لا داتي لو 25 الريغلومون هي اشا هي خلصنا حنا خلصنا يعني خلصنا خلصنا شي حاجه شريناها اش شرينا قالوا لينا شرينا ترونسبور دونك فوالا ترونسبور شحال عندنا لو طاكس ديالو هو 1500 درهم وبالنسبه للتي في اين تي في هذه يلا قولوا لي شحال اين تي في فوالا سي حيت شرينا الترونسبور ريكوبيرابل سور لي شار عندنا 210 وخلصنا باش البنكه ديالنا غادي نديرو فيها 1500 درهم عندنا دي طيب كالكول عندنا لي بيلي لو 25 فاكتور نيميرو 40 donc le libellé facture numéro 40 ça y est اشنو هو لا فاكتور اللي من وراها يلا محمد كلشي غادي يعطيني محمد اشنو غنديرو عندنا لو 25 3 لو 28 3 شنو عندنا في لو 28 3 ديتاي دو كالكول لو 28 3 2016 le 28 règlement d'une dette fournisseur خلصنا حنا واحد الديت كان كيتسالوا لينا الفورنيسور ياك دون ديت فورنيسور 9600 درهم تي تي سي بار شيك بونكير دونك عندنا هنا تي تي سي ريغلومون ديال واحد لا ديت ياك ديال فورنيسور شحال المونطون ديالها 9600 9600 هنا مي تي تي سي هاد تي تي سي بغينا حنا لور تاكس ولور تاكس شنو كتساوي عليها 1.60 شحال غتعطينا يلا 1.20 il faut m'en suivre parce que شفت شحال ديال لي زانفورماسيون سي نورمال شنو كاع 1.20 il faut me corriger oui 8000 دونك هنا سي 8000 واش 8000 متاكدين 8000 درهم و تي في شحال تي في ايغال تي سي موان اور تاكس هي واش 1600 درهم دونك دابا سولمون يعني حنا خلصنا الفورنيسور حنا اللي مادام خلصنا الفورنيسور اذا اشنو غنديرو خلصنا الفورنيسور باش خلصنا اسبيس ولا بار شيك بونكير ريغلومون هنا بار شيك بونكير اذا البنكه ديالنا مالها مشات منها الفلوس ياك شحال مشات ديال الفلوس 9600 هنا البنكه عندنا 51 41 600 درهم 51 41 numéro compte DB numéro compte privé montant DB montant privé واخا منين خلصنا حنا الفورنيسور شنو كان عندنا فيه دونك تيفيا اذا مادام حنا خلصنا الفورنيسور سيتادير شرينا اشا المهم ما عندناش الديتاي دو مارشانديز 60 ما عطيتونيش ترونسبور شحال الكماله ديالها 61 11 شحال عندنا هنا 8000 درهم و تيفيا ار سي شحال عندنا فيها 1600 1600 درهم دونك هنا 34 55 اللي بيلي شنو هو لو لي بيلي يا محمد سميت محمد انا هي محمد نيميرو 3265 فاكتور ولا شيك نيميرو ياك شيك نيميرو شيك بونكير نيميرو
chèque numéro 3265. عندنا لا دات الاخرى شنو فيها؟ كاين دات خديجه يلا عندنا لو 25 تابعها لو 28 هذه اللي درنا دابا لا اللي درنا لو 25 لو 28 درناها دابا 30 هذه لو 28 لو 28 اش 3 Vente de marchandises à l'export. عندنا لو 33 2016 شنو قلنا فونت Vente de marchandises à l'export. l'export 20000 درهم hors taxe TVA facture donc détail du calcul ديال le 33 2016 vente le prix de vente شحال hors 20000 درهم غنديروا ليه اش TVA شحال 20% شحال غتعطينا ديالها هي 400 درهم ياك واحد جوج غتمشي من هنايا دونك غتبقى لنا هي 400 بليس هي 20400 هي 20400 درهم ياك 20400 عندنا هنا لا دات سي فونت غتكون هنا دو مارشانديز TVA فاكتوري بالنسبه للفونت 71 لنا 44 55 باش خلصنا باش بعنا باش تخلصنا فونت هنا 20000 درهم وي 20000 واش خلصنا بشي كريدي شنو هو باش تخلصنا هنايا فونت وخديجه هنا شنو عندنا هنايا اكريدي اذا اكريدي حنا لما بعنا منين كنبيعوا لما كنبيعوا شوف راه البيسي شاعله حاولت اغيتي لا ماشي خليك على سوغي دير لي اغيتي لما كنبيعوا الكليون دونك ما عطاوناش كاس وما عطاوناش بنكه اذا غنديروا ديبي كليون وي هذه 42 ترونسبور مزيان دونك فوالا صافي شنو بقى هنايا شنو عطاونا الرقم ديالها ا 70 facture à 70. Et la dernière facture Achat de fourniture. De fourniture de bureau. شحال عندنا 2500 دونك عندنا هنا امتى شحال لو 31 3 نهار 31 3 2016 achat de fourniture de bureau. شوفوا achat de fourniture de bureau راه ماشي 61 ماشي 11 حسنيه achat fourniture de bureau شحال شرينا achat fourniture de bureau 2500 درهم شوف لي الرقم ديال هذا الكونت ماشي هذا TVA دابا TVA RC دابا الشراء دائما عنده TVA عندنا ديتاي دو كالكول ديال لو 31 3 2016 achat ديال لو fourniture de bureau 2500 درهم TVA شحال عاطينا هنا 20% TVA عندنا ليسكونت ايوا في نظركم راه خصنا نديرو ليسكونت قبل التيفيا صافي ليسكونت دابا وي نحيدو التيفيا حتى نديرو ليسكونت عندنا هنا اسكونت شحال عندنا في ليسكونت 1% اذا هذاك ليسكونت 1% غنديرو 1% اذا هذيك غنقسمو على 125 درهم ياك غنديرو ناقص غنشدو حيت هذه 2500 في واحده وهي 2500 غنقسموها على 100 غنحيدو واحد جوج الاصفار اذا تبقى لنا 25 كومون مالا اسكونت هي تخفيض مالي عنده علاقه بالبنكه منين كنمشيو نتخلصوا حنايا في واحد لي فيق قبل من التاريخ ديالو البنكه كتاخذ واحد الفرقه كتاخذ واحد الفرق كتاخذ واحد لا ديفيرونس هذاك لا ديفيرونس كيتسمى ليسكونت داكوغ حيت كنتخلصوا حنا قبل الوقت البنكه كتعطينا الفلوس قبل الوقت اللي خصنا نتخلصوا اذا كتاخذ هي المقابل ديال ديك المده اللي بقات هذاك المقابل كيتسمى ليسكونت او بيان كتكون ما بين البائع والمشتري كتكون اونتر لي كوميرسيون ما بين لاشتور والفوندور دونك هنايا بجوج 2500 نقصوا منها 25 شحال غتعطينا 2500 موان 25 شحال غتعطينا في لا ديفيرونس 2400 2475 وهذا غنديروا ليه اش TVA 20% شحال غيعطينا ديال TVA 2475
نضربوها في 20 ونقسموها على 100. 2475 495 درهم زائد هنا غنديرو لاديسيون وهنا غيعطينا تي 2970 درهم. دونك فوالا سي لو تي تي سي. اذا في نظركم هنا شنو المونطون غنكتبو هنايا؟ غنكتبو اش ماشي 2000 غنكتبو 2475 2475 وفي تي في غنكتبو 495 ولكن هنايا باش خلصنا هنا ديك البنكه باغ شيك بونكير حتى هي ياك باغ لافون. دابا شوفوا ملي غنكتب البنكه هنا شوف اش غنكتب حدا اسكونت وانا الى اسكونت حنا شرينا اسكونت اكوردي كاينه اسكونت اوبتونو وكاينه اسكونت اكوردي. دونك بالنسبه للبنكه شحال غنكتب فيها في نظركم؟ 2970. 2900 لا حيت كان عندنا ليسكون ايوا هاد لا ديفيرونس الا شدينا هذه زائد هذه شوفوا هذيك الاولى زائد الثانيه شحال غتعطينا؟ 2970 2900 هذه زائد هذه. اذا وليسكون خاصو شي هو شحال عطينا حنا خدينا لور تاكس تما زدنا عليها التي. دونك ولكن حنايا بالنسبه لينا المونطون اللي خصنا نخلصو لا بونك 2970 غنقصو منها 25 درهم باش يبقى عندنا 2945 والاسكونت هي 25 كومسا باش ناخذوا لا ديفيرونس. دونك عندنا هنايا برودوي شنو هي هذيك فورنيتور دو بيرو. شوفي اشا غنشوفي البلون كونطابل حسنيه اشا فورنيتور دو بيرو شحال 61 22 لا بونك 51 41 وليسكونت اكوردي ليسكونت اكوردي عندنا 68 جو كخوا الا عقلت 68 كيف سيري 68 شوفيها انا ليسكونت اكوردي شحال عنده 68 لكم على جو سي با. دابا غندوزو ليطاب الثانيه اللي هي شنو طلبوا لينا حنا الجورنال سالينا كونطابيليزي لا تي في. ليسكونت غتمشي ل 68 سيري الكلاسيس مباشره وغادي تاخدي له كلاسيس فينا مادا فينا 65 صافي كاينه 68 ما كايناش حتى لاش وقفنا. اذا ماشي 68 غادي ناخذ ليسكونت كنا 63 بغيت نقول 63 ماشي 68 حيت فينونسيير 63 اي كالك ليسكونت هاهي شتي 63 86 63 86 حيت هذه مشات ليا مع الاخرى ديال 68 63 86 ليسكونت اكوردي. شنو هي ليسكونت اكوردي؟ دونك هي على شارج دو كليون يعني الكليون خاسر في هذيك 25 درهم راه ضاع فيها لو كليون ما خداهاش خداتها لي البنكه علاش لانه خلصاتو قبل الوقت. دونك شنو هو السؤال الثاني؟ شنو طلبوا منا السؤال الثاني شنو هو؟ يلا لي زوط كونطابيليزي لا تي. ما داروش لينا لا ديكلاراسيون لا السؤال الثاني لا كيسيون دو calculer la TVA du mois de mars sachant qu'il y a un crédit de TVA de 1500 dirhams de mois de février. هي اللي قلت لكم البارح. دابا الشركه هي كتسال الدوله واحد 30000 ريال ديال التفيه ديال شهر جوج. الشركه هاد لونتربريز هادي سميتها الفا. دونك هاد لونتربريز الفا في شهر جوج هي كانت دفعت التي وبقات كتسال الدوله 30000 ريال. اذا غادا تعوضها نشوفوا دابا واش غتعوضها ولا ما غتعوضهاش على حساب واش هي كتسال الدوله ثاني ولا الدوله غتسالها. دونك بالنسبه لينا الجورنال ضروري غنخليوه ياك حيت غناخذ لو تي. جو في افاسي سولمون وي il faut prendre هاد لا فوت غناخذ سولمون هذيك لا بارتي ديال الديتاي ديال الكالكول باش ناخذوا فيها كومون كالكولي لا تي في دي. اش قلنا على لا تي في دي اش كتساوي؟ وحتى الا خديتو الفوطو الفو انكادري افيك فوطو كلاري حتى ملي تبارطاجيوها تكون باينه.
Ça y est, je vais effacer. Vous avez prendre. عمل ça marche. Oui, donc la deuxième partie غنخدموا بها. غاديش نقدروا نمسحوها حيت هي اللي غناخذوا منها لي مونطون ديال تي في. دونك دابا غنقول اش قلنا على لا تي في دي اش كتساوي؟ لا تي في دي. دونك دوزيام كيستيون تي في دي. هاد لا تي في دي كيفاش غنحسبوها حنا؟ اون لا غولاسيون. شنو العلاقه كتقول لنا؟ تي في دي كتساوي تي في. شنو هي خديجه بلاتي؟ تي في اش كتساوي خديجه؟ كملي اسمها زيدي. ناقص تي في فاكتوري. ياه هذا يعني واش راه واحد جات الاخر قلت له اتونسيون تي في فاكتوري ديال البيع ناقص تي في اس سي زائد تي في ايمو. هذه ديال كلاس 6 وهذه ديال كلاس 2. داكور. دابا غنعوضوا غنمشيو نجمعوا التي في فاكتوري. شحال من عندنا تي في فاكتوري؟ شكون هي اللي عندنا 4؟ ها هي وحده عندنا شحال فيها؟ 6000 درهم. غنجيو نديرو هنا 6000 درهم. ها وحده مشى حيدناها. لا دوزيام عندنا ديال هادي ديال نهار 21 في شهر 2 12000 درهم. ياك 12000 60000 درهم 6 مليون. اذا 12000 درهم زائد 12000 درهم صافي. هادشي اللي عندنا في التي في فاكتوري. ولكن عندنا وحده اخرى. هاي عندنا وحده اخرى هي هادي. شحال فيها؟ 400 400 درهم زائد 400 درهم. نسد القوس. علاش نسد القوس؟ حيت باقي غادي نجمع الاخرين. ناقص. دابا غنمشي للتي في اس سي. تي في اس سي شحال من وحده عندنا؟ هذه عندنا ديال كلاس 2 3920. المهم عندنا وحده ها هي فيها 10000. مرة بحال نسبقو زائد باش ناخدو. حيت المهم كاملين هادو كاملين غناخدوهم. هادوك اللي فيهم غنجمعوهم ما عندناش مشكل حنا. دونك الاولى عندنا فيها 10000 درهم فيها 3920 زائد 3920. 920 هذه الكماله ديالها 3920 إلى 100. هي هذه. عندنا 100 زائد لي زوطخ. واش متبعين معنا ولا لا؟ كاينه 210 اللي درنا اليوم ها هي 210 كاينه زائد عندنا وحده اخرى 1600. 495 وحده اخرى بلاتي عطوني هذه خديناها. وعندنا لا ديرنيير 95 ويلا حسبوا لا ديفيرونس. حسبوا التي في فاكتوري شحال لي زوطخ كالكولي. هذيك قلتي ديك تي في فاكتوري كلاس 6 وهادو خديتيهم في كلاس. هادو كاملين هادو كاينين كلاس 6 ومعاهم وحده ديال كلاس 2. هذه راه ديال كلاس 2 شتي 18 ديال كلاس 6 ديفيرونس اللي هذيك ديال كلاس 6 هذه اشا. كنديرو شراء اشا. ملي غتقلب البلان كونطابل هذا ملي كتمشي لاشا غتلقى كلاس 6. ها هو شي كلاس 6 هي اشا. كلاس 6 لي شارج مكتوبه اشا. وي هاي اشا دو اشا. اشا دو مارسون اشا. وبالنسبه لكلاس 2 ما كنقولوش اشا. الموبيليزاسيون كلاس 2 بحال الفون كوميرسيال هي كنقولوا ايمو فري بريليمينير كوراكونا حتى هاي. دونك ما كنديروش اشا. واش مكتوبه شي اشا؟ كلاس 2 كاين اللي عندهم كلاس 2 ما سميتهمش اشا. كلاس 6 سميتهم اشا كاملين. فوالا. شنو عندنا شحال حسبنا؟ فاكتوري شحال؟ 25 14000 18 قالت امل 18 14000 حسانيه شحال لقيتي؟ 6000 زائد 12000 زائد 18000 18 وحسبوا الاولى خديجه ومحمد. هادي عطيوني المجموع ديال هادي بوحديتها. ما بغاش انا لا ديفيرونس كامل. 18400. علاش لقيتوا امل وخديجه ومحمد؟ عندنا 12000 زائد كلشي. لا جمعنا كلشي. ولكن ميمكنش نجمعوا كلشي. علاش؟ خصنا نعرف. لا بلاتي دونك باش ما نغلطوش. الثانيه شحال لقينا فيها؟ عندنا 10000. هذيك 18400. الثانيه شنو عندنا؟ 10000 هي 13920 14 18000 400 هذيك لا دوزيام شحال الثانيه؟ 16325 16000 325 يلا واش كاملين خرجت لكم نفس لا فالور؟ لا دوزيام تاكدوا شحال؟ 16000
دابا ناخذوا لا ديفيرونس. شحال لا ديفيرونس؟ 75. ها هي 11325. شحال امل؟ 2075. شحال خديجه؟ 24775. 2075. حسنيه 75. نعم اسم الجزائر. 2075 بحال هكذا. هذه شنو هي لا تيفيا دابا في نظركم هاد لا تيفيا دي خرجت موجبه ولا سالبه؟ موجبه بوزيتيف. الا خرجت بوزيتيف يعني حنا خاصنا نخلصوا للدوله ربح مده هاد الشهر هذا. الدوله خاصنا نمشيو نعطيوها 40,000 ريال و75 درهم. داكوغ ولكن المقصود فيها هذيك ولكن انا اش قلت دابا ولكن قالوا لينا هما شكون اللي قرا لي السؤال يلاه باش نتوما تفهموها. قرا السؤال الاخر شكون اش قالوا لينا في الاخر ديال السؤال؟ Comptabiliser la déclaration de la TVA au journal ainsi que le règlement s'il existe par l'avant. Deux. Question 2. Calculer la TVA du mois de mars sachant qu'il y a un crédit de TVA de 1000. Qu'il y a un crédit de TVA. Donc عندنا un crédit de TVA. شكون اللي كيتسال الاخر؟ Qu'il y a un crédit de TVA de 1500 dirhams. دونك كتسال 1500. انا نخلصوها كريدي دو TVA. خصنا حنا نخلصوها 1500. calculer la TVA du mois qu'il y a un crédit de TVA. حنا الدولة كتسالنا 1500 ماشي حنا اللي غنخلصوا ليها. دابا الدولة هي في شهر جوج ما خلصناش ليها التيفيا او لا خلصنا وبقات كتسالنا واحد 30,000 ريال. دونك الدولة كتسالنا 30,000 ريال. مادام الدولة كتسالنا 30,000 ريال اذا شحال خاصنا دابا نخلصوا